السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. الفيديو ده هكلمكم فيه على شاشتين من شاشات سوني من الفئه المتوسطه، وهما الشاشه السوني الاكس 90K والاكس 85K. طبعا هقول لك على الاختلافات اللي ما بينهم واي شاشه فيهم هتكون افضل لك او اي شاشه فيهم هتكون مناسبه ليك اكتر. والفيديو اللي فات كنت اتكلمت فيه برضه عن الشاشه السوني الاكس 90K، ولكن عن الفرق بينها وبين الفئه الاعلى منها الاكس 95K. فلو حابب انك تشوف الفيديو ده هسيب لك الرابط بتاعه في اول تعليق وفي علامه الاي. بس قبل ما ابتدي كان لازم الاول اشكر محمد الزهيري على دعمه للقناه عن طريق ميزه ثانكس او شكرا عن طريق الزرار بتاع القلب اللي موجود تحت الفيديو، فبشكرك جدا يا محمد. ودلوقتي قبل ما ابتدي يا ريت ما تنساش تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. شاشة سوني الاكس 90K تقدر تقول ان هي بديل لموديل السنة اللي فاتت اللي كان مشهور جدا الاكس 90J، وكذلك نفس الكلام بالنسبة لموديل الاكس 85K، هو برضه بديل لموديل السنة اللي فاتت الاكس 85J. ولكن الفكرة هنا ان موديل الاكس 85K بيكون يعني فئة اقل شوية في المواصفات من الاكس 90K علشان يكون سعرها ارخص شوية ومناسب لفئة اكبر من الناس. وهكلمك دلوقتي عن الاختلافات اللي ما بين الموديلين علشان تبقى عارف فرق السعر ده جاي من ايه بالظبط واي شاشة فيهم هتكون مناسبة ليك اكتر. وهبتدي اول حاجة بالمقاسات المتوفرة من كل شاشة، وهتلاقي ان موديل الاكس 90K متوفر باربع مقاسات بيبتدي من ال 55 بوصة لحد ال 85 بوصة، وسعر مقاس ال 65 بوصة دلوقتي 5800 ريال او 1000 دولار امريكي. اما موديل الاكس 85K فمتوفر بعدد اكبر من المقاسات بيبتدي من ال 43 بوصة لحد ال 85 بوصة، وسعر مقاس ال 65 بوصة 5000 ريال سعودي او 800 دولار امريكي. يعني هتلاحظ ان فرق السعر في مقاس ال 65 بوصة ما بين موديل الاكس 90K والاكس 85K بيكون حوالي 800 ريال سعودي او 200 دولار امريكي. والسبب فرق السعر ما بين الشاشتين اول حاجه بيكون في التصميم الخارجي. يعني لو بصيت على الشاشتين جنب بعض هتلاقي ان تقريبا الشاشتين من قدام شكلهم زي بعض، مش هتلاحظ اي اختلافات. يعني هتلاقي ان الشاشتين بيجوا بالفريم البيزلس او بدون حواف اللي باللون الاسود وبيكون مصنع من البلاستيك. ولكن الاختلاف الرئيسي هنا ما بين الشاشتين بيكون في الستاند او الحامل بتاع الشاشه نفسه، لانك هتلاقي ان موديل الاكس 90K بيجي بالستاند اللي بيكون مصنع من المعدن وباللون التيتانيوم جراي مش باللون الاسود زي فريم الشاشه. والستاند ده بتقدر تظبطه في وضعين مختلفين، بيكون تو واي ستاند بوزيشن. يعني تقدر تخلي الستاند ده يا اما في الوضع الطبيعي اللي بيكون الشاشه فيه ملاصقه للترابيزه اللي محطوط عليها، او الوضع بتاع الساوند بار لو انت عندك ساوند بار وحابب انك تعلي الشاشه شويه. اما موديل الاكس 85K فبيجي برجول الستاند التقليديه اللي بتكون مصنعه من البلاستيك، واللون بتاعها بيكون نفس لون فريم الشاشه باللون الاسود، ولكن حامل الشاشه هنا بيخليها مرتفعه شويه عن سطح المكتب او سطح الترابيزه اللي محطوطه عليها، وتقدر انك تحط قدامها ساوند بار، لكن بيكون الحامل ده ثابت مفيش فيه الوضعين المختلفين زي موديل الاكس 90K. ولو بصيت على ظهر الشاشتين فهتلاقي تقريبا ان الشاشتين زي بعض، ولكن الاختلاف الوحيد اللي بينهم بيكون في العلامه بتاعه الاكس الموجوده في الموديل بتاع الاكس 90K، لان الموديل ده بيجي بمعالج مختلف زي ما هشرح دلوقتي. وغير كده كمان هتلاقي ان موديل الاكس 90K بيكون فيه مكان لسماعتين تويتر موجودين في الشاشه من فوق، والمكان ده مش موجود في موديل الاكس 85K. فعلى مستوى التصميم الخارجي هتلاحظ ان موديل الاكس 90K متميز بس في نقطه الستاند اللي تقدر انك تظبطه في وضعين مختلفين، وبيكون ستاند مصنع من المعدن مش من البلاستيك زي موديل الاكس 85K. بالنسبه للكونكتيفيتي او وسائل الاتصال فهتلاقي ان الشاشتين فيهم نفس مداخل ومخارج الوصلات بالظبط. يعني هتلاقي الشاشتين فيهم مدخلين USB ومخرج الصوت الاوبتيكال بالاضافه لمدخل الفيديو ان، ولكن الاختلاف هنا ما بين الاكس 90K والاكس 85K ان موديل الاكس 90K هتلاقي فيه خاصيه الاس سنتر، والخاصيه دي هتكلم عنها اكتر كمان شويه. بعد كده هتلاقي الشاشتين فيهم اربع مداخل HDMI، منهم مدخلين بس اصدار 2.1 هم المدخل الثالث والرابع، والمدخل الثالث اللي بيدعم خاصيه الاي ارك، ده غير طبعا مدخل كابل اللان ومدخل التلفزيون الارضي ديجيتال بالاضافه لدعم البلوتوث اصدار 4.2 والواي فاي 5. فعلى مستوى مداخل ومخارج الوصلات هتلاقي ان الشاشتين زي بعض بالظبط، باختلاف بس نقطه ان موديل الاكس 90K بيدعم خاصيه الاس سنتر اللي هتكلم عنها اكتر في اخر الفيديو. اما بالنسبه للسوفت وير او نظام التشغيل في الشاشتين فالشاشتين بيجوا بنفس نظام التشغيل بالظبط وهو الجوجل تي في، وبيكون فيهم مساحه تخزين داخليه 16 جيجا بايت عشان تقدر تنزل عليهم البرامج المختلفه اللي انت عايز تنزلهم عن طريق البلاي ستور. والشاشتين بيدعموا الكروم كاست بيلت ان عشان لو عايز تشارك صوره التليفون على الشاشه، ده غير دعم الاير بلاي 2 لمستخدمين اجهزه الاي او اس. والشاشتين بيدعموا الاوامر الصوتيه الفري فويس كنترول، يعني تقدر انك توجه الاوامر الصوتيه بتاعتك للشاشه بشكل مباشر، مش لازم تستخدم الريموت كنترول وانت بتقول الاوامر الصوتيه، فدي برضو من المميزات الكويسه. والشاشتين بيدعموا البريفيا كام اللي هي الكاميرا الجديده اللي اول مره سوني تنزلها السنه دي، والكاميرا دي ليها مميزات كتير واستخدامات كتير، اهمها انك تقدر تستخدم فيها خاصيه الامبيانت اوبتمايزيشن عشان الشاشه تظبط لك الاعدادات بتاعتها بشكل تلقائي على حسب المكان اللي انت قاعد فيه. يعني لو انت قربت من الشاشه شويه بتبتدي الشاشه تقلل النور بتاعها بشكل تلقائي، لو في حد من الاطفال جه مثلا واقف قدام الشاشه فبتدي له انذار تعرفه ان هو قريب قوي من الشاشه وتخليه يبعد شويه. ده غير طبعا انك تقدر تستخدم الكاميرا في مكالمات الفيديو كول مع ابلكيشن جوجل ديو او غيرها من التطبيقات اللي بتستخدم الكاميرا في مكالمات الفيديو كول. واهم ميزه في الكاميرا دي انك تقدر تستخدمها في خاصيه الجستر كنترولز، ولكن الخاصيه دي لسه في انتظار سوفت وير ابديت،
وهتستفيد من الخاصيه دي في انك تقدر توجه اوامر عن طريق استخدام ايدك للشاشه. يعني لو عايز مثلا تعلي الصوت او توطي الصوت او تقلب القنوات المختلفه او تظبط حاجه في الاعدادات، كل الحاجات دي تقدر تعملها عن طريق انك تشاور للشاشه اشارات معينه. فهي برضو من المميزات الحلوه جدا، ولكنها لسه ما زالت في انتظار الفيرموير ابديت زي ما قلت دلوقتي. وبالنسبه للريموت كنترول، فالشاشتين بيجوا بنفس الريموت كنترول اللي بيجي باللون الاسود، وبيكون حجمه اصغر شويه من ريموت كنترول السنه اللي فاتت، لانهم شالوا الزراير بتاعه الارقام من الريموت السنه دي عشان يبقى حجمه اصغر شويه ويبقى اسهل في الاستخدام من الريموت بتاع السنه اللي فاتت. ولكن على مستوى جوده الصوره فهيكون في هنا مجموعه مهمه من الاختلافات ما بين الشاشتين. في البدايه لازم تبقى عارف ان الشاشتين بيستخدموا نفس البانل الفي اي بانل، ولكن الفكره هنا في الاختلافات ان موديل الاكس 90 كي بيكون فيه خاصيه الفول اري لوكال ديمينج، ولكن موديل الاكس 85 كي بيكون بنظام الاضاءه الخلفيه الدايركت ليد، ولكن بيكون بدون الفول اري لوكال ديمينج. واللي مش عارف منكم خاصيه الفول اري لوكال ديمينج دي، فهي خاصيه وظيفتها ان هي بتقسم النور بتاع الشاشه لاجزاء بتطفي وتنور بشكل منفصل، وبالتالي الشاشه تقدر تتحكم في الاضاءه الخلفيه بتاعتها بشكل احسن، وده هيكون ليه تاثير كبير على جوده الصوره زي ما هتشوف دلوقتي. لان موديل الاكس 90 كي مقاس 65 بوصه بيكون فيه حوالي 60 ديمينج زون، وطبعا عدد الديمينج زونز بيختلف من شاشه للتانيه على حسب المقاس بتاعها. وزي ما انت شايف دلوقتي هتلاقي ان الديمينج زونز الكتير دي ليها تاثير جامد جدا على جوده الصوره. زي مثلا المشهد اللي قدامك دلوقتي ده، هتلاقي ان درجات اللون الاسود في موديل الاكس 90 كي احسن بكتير من موديل الاكس 85 كي. وغير كده كمان هتلاقي ان في بلومينج كتير او وهج حوالين الاماكن المضيئه على الخلفيه السوداء في موديل الاكس 85 كي، ولكن هتلاقي ان البلومينج ده في موديل الاكس 90 كي اقل بكتير بالمقارنه لموديل الاكس 85 كي. مش بس كده، لا كمان بشكل عام هتلاقي درجات الالوان مركزه اكتر واحسن في موديل الاكس 90 كي اكتر من موديل الاكس 85 كي. وهتلاحظ بوجه عام ان موديل الاكس 90 كي الصوره فيه اعمق واحسن من موديل الاكس 85 كي. ده غير ان البيك برايتنس او اقصى شده لسطوع الاضاءه في موديل الاكس 90 كي اعلى من موديل الاكس 85 كي. يعني موديل الاكس 90 كي هتلاقي ان البيك برايتنس فيه بيوصل لحوالي 800 او 900 نتس مع المحتوى الاتش دي ار، ولكن موديل الاكس 85 كي بيكون اقصى شده لسطوع الاضاءه فيه بتوصل ل 500 نتس تقريبا. فتلاقي دايما ان مشاهده المحتوى الاتش دي ار هتكون مبهره وممتعه اكتر على موديل الاكس 90 كي اكتر من الاكس 85 كي. وكمان السبب في الفرق الكبير في جوده الصوره ما بين الموديلين ان موديل الاكس 90 كي بيجي بالمعالج او البروسيسور الجديد الاكس ار كوجنيتيف بروسيسور، اما موديل الاكس 85 كي فبيجي بالمعالج القديم اللي هو ال 4 كي اتش دي ار بروسيسور اكس 1. وكمان هتلاقي ان ده ليه تاثير على الشكل بتاع ظهر الشاشه. زي ما قلت في بدايه الفيديو انك هتلاقي ان ظهر الشاشه الاكس 90 كي بيجي فيها العلامه بتاعه الاكس اللي موجوده في ظهر الشاشه، وده علشان الشاشه دي بتيجي بالمعالج الجديد اللي هو الاكس ار كوجنيتيف بروسيسور. كمان الاكس ار كوجنيتيف بروسيسور بيتميز على البروسيسور القديم الاكس 1 في نقطه الاب سكيلينج او تكبير المحتوى لدقته اقل من 4K، اللي هتلاحظ دايما فيها ان الاب سكيلينج في موديل الاكس 90 كي هتلاقي ان الصوره دايما فيها انقى وانعم، او الصوره فيها اوضح من موديل الاكس 85 كي. وده هتلاحظه دايما مع مشاهده المحتوى الاس دي ار زي اللي بتتفرج عليه من قنوات الريسيفر عموما، لان القنوات دي بتكون دايما الدقه بتاعتها اقل من 4K. فتلاقي ان موديل الاكس 90 كي الصوره فيه انقى واوضح بشكل عام من موديل الاكس 85 كي. وكمان تاثير الاكس ار كوجنيتيف بروسيسور مش هيكون على جوده الصوره بس، ولكن كمان هيكون على جوده الصوت، لانك هتلاقي ان موديل الاكس 90 كي بيجي بنظام صوتي بقوه 30 واط، بيكون متقسم سماعتين 20 واط و2 تويتر، كل تويتر بقوه 5 واط، وهتلاقي ان التويترين دول بيكونوا موجودين في الشاشه من فوق زي ما قلت في اول الفيديو. ولكن موديل الاكس 85 كي فبيجي بنظام صوت تقليدي بقوه 20 واط، بيكون سماعتين كل سماعه ب 10 واط. ولكن غير كده هتلاقي ان الشاشتين زي بعض بيدعموا الدولبي اتموس والدي تي اس، ولكن بالتاكيد تاثير الصوت الدولبي اتموس هيكون افضل في الشاشه الاكس 90 كي لانها بتدعم خاصيه الاكوستيك مالتي اوديو، فبالتالي هتلاقي ان الصوت فيها مجسم اكتر واعمق وفيه بيز اكتر من الشاشه الاكس 85 كي. ولو بتفكر تستخدم الشاشتين دول مع الجيمنج كونسولز سواء مع البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس سيريس اكس، فالشاشتين طبعا بيكونوا بمعدل تحديث 120 هرتز او 100 هرتز على حسب الدوله اللي بتنزل فيها الشاشه. ولكن طبعا الشاشتين فيهم مدخلين اتش دي ام اي اصدار 2.1 بيدعموا لعب الجيمز ال 4K ال 120 فريم في الثانيه، والشاشتين بيدعموا ال VRR وال ALLM او الاوتو لو لاتنسي مود، لكن لا يدعموا الجي سينك او الفري سينك. بالاضافه لكده كمان الدولبي فيجن جيمنج على الشاشتين دول هيكون بدقه ال 4K بسرعه ال 60 فريم في الثانيه بس مش 120 فريم في الثانيه. فعلشان الخص لك يعني الموضوع، لو انت دلوقتي محتار ما بين موديل الاكس 90 كي والاكس 85 كي، فخليني اقول لك انك ادفع ال 800 ريال الزياده الفرق ما بين الموديلين لو الميزانيه بتاعتك تسمح، وهات موديل الاكس 90 كي ده هيكون احسن لك بكتير، لان جوده الصوره فيه افضل بكتير من موديل الاكس 85 كي، بالاضافه لانه بيجي ببروسيسور جديد او بمعالج جديد، فهتلاقي ده برضه ليه تاثير على جوده الصوره وجوده الصوت زي ما شرحت دلوقتي. ولكن على مستوى لعب الجيمز مفيش اختلاف ما بين الشاشتين، تقريبا الشاشتين زي بعض مفيش اي اختلافات ما بينهم، وكمان على مستوى السوفت وير مفيش اختلاف مهم ما بين الشاشتين. فلو انت مهتم بجوده الصوره انا رايي انك تجيب طبعا موديل الاكس 90 كي. وفي النهايه اتمنى ان الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. ويا ريت في النهايه ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.